لجنة المحتوى الهابط. يجون علي من 7 و56 يتصلون على العالم، اي. سيارة ترى يعني رقم. اي، بال G Class جتك بلاش. منين ليش؟ انت اللي شو يشتغل؟ جتني هدية سيارة وجتني تاهو وجتني مدري ايش وتتفاخر، يعني حتى قبل قلت امي تقول لي والله عيب. هاي ام الوسخ، هاي امها تقول امك هي مو كانت تفشرين على العراق ولابسه صلوخه تمرقصين تقولين اللي بيه تربينا. دمشي لك قندره، انت حالك حال القنادر. بعدها يمي انت هسه انزل عليك اتكفخش بالبيت وين على ابوك ابو حتى فيدا وياك. شنو هاي؟ هذا الطري مالك نمشي وراك وتاخذين مال بلاش تصرفين عليه. انا ارد عليك انت. بقى هاي اللي صايرة شريفه وتقط بالعالم، اللي عندها G Class مطيها بلاش وتاخذ شقق بلاش مقعديه بالبوابه. هاي حتى التفاحة مالتها بلاش. هاي حبيبتي احنا جبنا منه ابويا، مو مثل القرن ما تشبه داوي امك كله صايرة عندها قرون. صوروا البث، نزلوا لي اياه، سووا لها tag. شوفي ليش ترى انزل اتفل عليك بنص المجمع، انت قاعدة مال بلاش. 100 نعال ارقعك، فهمتي؟ بس اتفل عليك. روح اشتكي علي، okay؟ روح اشتكي علي بربوب. يلا تحكي على تاج راسي، تاج راسك وراس ابوك والخلفك. تذكري ماضيك شنو انتي؟ على الاقل انا ماضي من زمان خير، ما ماخذه من واحد. انت شنو ماضيك؟ طلعتي بالفيديو مالتك وتفشرين على العراق، من كل اللي لزمك يكفخك، هو مو صوتك، صوت القشمر اللي طاك شقه، وصوت القشمر انت قلتيها بلسانك طاك السيارة، يعني هو قشمر واللي وراك قرن، هذا فهداوي القرن اللي مكيف مرته يعطيها للزلم، يسوي اعلانات ويصب براسه، وانت العتب مو عليك، ولاقيني انا بالمجمع ترى انت بال 14 موجودة قبالي. okay؟ مثل.